مرحبا، وكيف الحال؟ يعتبر نقص الحديد من المشاكل الشائعة في المجتمعات، وخصوصا عند السيدات. فعادة ما يعاني 20% من السيدات من هذه المشكلة، بينما يعاني 50% من الحوامل من مشكلة نقص الحديد. الرجال يعانوا فقط من 3% من نقص الحديد. فمشكلة نقص الحديد هي السبب الأساسي لفقر الدم المرتبط بعوز الحديد، واللي بقوم الدم من خلال الحديد الموجود في الهيموغلوبين لنقل الأكسجين. فبيعاني الشخص اللي بيعاني من هاي المشكلة من نقص تغذية الأكسجين لكل أنواع الخلايا والأنسجة في الجسم. فاختناقه من الداخل يؤدي إلى زيادة سرعة نبضات القلب وسرعة التنفس وضيق النفس. مش بس هيك، سوء التغذية اللي مرتبط في الحميات المختلفة اللي بيقوموا فيها السيدات، وعدم قدرتهم على تعويض الفاقد من الحديد الشهري، بيؤدي لثبات وزنهم وزيادة مشكلة الالتهابات وضعف المناعة وانخفاض الشهية، والإشي اللي بينعكس سلبا على صحتهم وحميتهم. في حلقتنا لليوم رح نحكي عن كل ما يتعلق بأعراض نقص الحديد، بمصادر الحديد، بموانع امتصاص الحديد. حنحكي عن الحديد وانت عم تحضر صحة بلس مع سمارة، وراجعين. يعتبر الحديد من العناصر المجهرية، أي التريس مينرالز، اللي بيلزمنا نستهلك كميات قليلة منها في اليوم، يعني تقريبا بين 8 إلى 30 ملغ في اليوم الواحد. ورغم أنه كمياته قليلة بنستهلكها، إلا أنه مهم جدا لحياة نشيطة صحية وحياة سعيدة لأي شخص في هذه الأرض. رغم معرفتنا بأهمية الحديد ومصادر الحديد، إلا أنه يشكل مشكلة نقص الحديد هو من أكبر المشاكل التغذوية اللي بتواجه العالم. وعادة ما يمارس السيدات الحميات الغذائية لتقليل الوزن، واللي بيؤدي بشكل عام إلى سوء التغذية ونقص الحديد. فبصير عندهم مشاكل من فقر الدم إلى مشاكل في جهاز المناعة، تساقط الشعر، وأهم ذلك أنه بصير عندها ثبات في الوزن أو زيادة في الوزن، اللي بدمر كل تعبها ومحاولتها للوصول للوزن المثالي. عشان هيك بحلقتنا اليوم رح نناقش كل ما يتعلق بالحديد وأعراضه، وكيف تعرف أنه عندك مشكلة فيه، وكيف نتغلب عليها. أكيد في بداية حلقتنا لليوم أكيد لا تبخل على غيرك بالشير لنشر المحتوى لأكبر عدد ممكن من الناس، فزكاة العلم نشره. وما تبخل على حالك بأنك تنضم للقناة وتكبس على إشارة الجرس، وأكيد ما تبخل علينا بأنك تعملنا لايك، وجيب فنجان القهوة ورقة وقلم وخلينا نبلش نحكي في كل التفاصيل. معلومة على الهامش: رغم تنوع واختلاف الأسباب المؤدية لتساقط الشعر عند السيدات، إلا أنه عادة السيدات ما بيلجأوا للمكملات الغنية بالزنك لمحاولة علاج المشكلة اللي فيها تساقط للشعر. وإذا كان مشكلة تساقط الشعر سببها البروتين فلن تتعالج المشكلة، أما إذا كان سبب المشكلة هو نقص الحديد فهاي مصيبة. لأنه بكل بساطة استهلاكك لمكملات الزنك حسب الدراسات بتؤدي دائما إلى تخفيض مخزون الحديد عندك، واللي أنت أساسا بتعاني من مشكلة فيه، وبتمنع من امتصاص الحديد وبتقلل كفاءة الامتصاص من الحديد الموجود في طعامك. فبالتالي بهم جدا إذا عندك تساقط بالشعر تزوري طبيبك اللي حيعمل الفحوصات اللازمة، اللي بناء عليها رح تاخدي مكمل الحديد أو الزنك، أو بتكون مشكلتك من البروتين. تحتاج كل الكائنات الحية على كوكب الأرض إلى الحديد، فابتداء من البكتيريا اللي بيزداد نموها شراسة بوجود الحديد، والنباتات، بالإضافة لمملكة الحيوان. عادة يوجد الحديد في جسم الإنسان بكثرة في الهيموغلوبين، بروتين الهيموغلوبين الموجود في كريات الدم الحمراء، بالإضافة للميوغلوبين البروتين الموجود في الكتلة العضلية. معظم ما يحتوي الإنسان من الحديد مخزن داخل كريات الدم الحمراء، اللي بيمثل 70% من هذا الحديد، و25% من الحديد موجود في مخزون الحديد الفيريتين. 6% من الحديد موجود في الكامل البروتينات الموجودة في الجسم، يعني بالكتلة العضلية. الحديد بالنسبة لجسم الإنسان هو كالذهب، فبيخزنه جسم الإنسان عادة في الكبد، اللي بيقوم بدوره بنقل الحديد بشكل دوري إلى مخ العظم، حيث يتم صناعة كريات الدم الحمراء.
كريات الدم الحمراء عمرها عادة بتراوح من 3 إلى 4 أشهر، واللي بيتم في آخر عمرها تدميرها داخل الكبد والطحال والاستفادة من الحديد الموجود داخلها لإنتاج كريات دم حمراء جديدة. فوظائف الحديد في الجسم أساسية وعظيمة، من أهمها عملية نقل الأكسجين داخل الجسم. فالحديد هو المركب الأساسي والعنصر الأساسي في إنتاج بروتين الهيموغلوبين اللي بيشكل خلايا الدم الحمراء، والمسؤول عن نقل الأكسجين من الحويصلات الهوائية في الرئة إلى الأنسجة والخلايا في الجسم كامل. بينما يقوم بروتين الميوغلوبين والموجود في العضلات واللي بشكل أساسه الحديد نقل الأكسجين داخل الخلايا العضلية أثناء عمليات الاحتراق فيها. الحديد له دور أساسي في عملية إنتاج عشرات الأنزيمات اللي دورها الأساسي إنتاج الطاقة داخل الخلايا، بالإضافة إلى دور الحديد الرئيسي في عملية تجديد الخلايا المغلفة للجسم، الخلايا الخارجية يعني زي خلايا الجلد، خلايا الأمعاء، بالإضافة للشعر. بالإضافة لدوره في تصنيع بروتين الكولاجين، وهو أهم بروتين في صحة الشعر والمفاصل والغضاريف. إضافة لذلك دعمه لصناعة الهرمونات وخصوصا الهرمونات الجنسية، دعم جهاز المناعة، بالإضافة إلى دعم تصنيع النواقل العصبية في الدماغ. معلومة على الهامش: ما في شخص على وجه الأرض ما بصير عنده فقدان للحديد الموجود في جسمه، فطرق فقدان الحديد واضحة ومعلومة. ومن أهمها عملية فقدان الحديد الدورية اللي بتصير في الأمعاء اللي بتتجدد كل 3 أيام، ونتيجة تجدد الطبقة الداخلية فيها بيفقد الشخص الحديد اللي استخدم في بناء هذه الجدران من الأمعاء. من نفس الطريقة أنت لما بتقلم أظافرك بتتخلص من الحديد اللي تم استخدامه في بناء الأظافر، ونفس الشيء بينطبق على الجلد والشعر. أكثر المشاكل بتصير في نقص الحديد مش من هاي الطرق لأنها تعتبر غير مؤثرة، وإنما نتيجة النزيف الخارجي أو النزيف الداخلي. أكثر الناس عرضة للنقص الحديد هم السيدات اللي بيعانوا من الدورة الشهرية اللي بتتكرر كل شهر وبتفقد فيها السيدة كمية منيحة من الحديد. فعادة ما بتفقد السيدة 4 ملغ من الحديد خلال الدورة الشهرية، واللي بتمثل 2% من مخزونها من الحديد. أثناء هذا ما بيمثل ولا إشي بالنسبة للي بتفقده السيدة أثناء الولادة، فالسيدة بتفقد أثناء الولادة 12.5 ملغ من الحديد أثناء الولادة الطبيعية، واللي بتمثل 5% من مخزونها من الحديد. إذا ولدت السيدة بطريقة قيصرية أو بعملية قيصرية فهي بتفقد 26 أو 25% من ملغ من الحديد، اللي بيمثل 10% من مخزونها من الحديد. أسباب نقص الحديد مختلفة ومتعددة، فممكن تكون سبب نقص الحديد إما لفقدان الكثير من الحديد، أو لعدم تناولك واستهلاكك لكميات منيحة من الطعام المحتوية على الحديد، أو لأنه جسمك مش قادر يمتص الحديد بسبب المشاكل المختلفة مثل حموضة المعدة، ارتداد المريئي، عمليات قص المعدة وتحويل المسار، بالإضافة لاستهلاك أطعمة بتمنع امتصاص الحديد، وحنذكرها لاحقا في الحلقة. الأهم من ذلك أنه أنت ما بتستهلك كمية منيحة من الحديد، وإذا صار عندك نقص في الحديد بصير عندك الأعراض التالية. أول هذه الأعراض واللي بتلاحظها لما تعمل فحص الدم هو فقر الدم المرتبط بعوز الحديد. فنقص الحديد معناته عدم قدرة جسمك على تصنيع بروتين الهيموغلوبين، واللي بالتالي راح يصير عندك نقص في كميات كريات الدم الحمراء وعدم القدرة على نقل الأكسجين داخل الجسم. فبالتالي بيعطينا الجزء الثاني أو العرض الثاني من أعراض نقص الحديد، وهو ضيق النفس وسرعة التنفس، وخصوصا عند القيام بالأنشطة الرياضية وتسلق الأدراج. فبصير عندك الخلايا كلها عندها نقص في الأكسجين، واللي بتزداد مع زيادة انقباض العضلات واستخدامها للأكسجين القليل في الدورة الدموية. ولأنه الحديد هو المسؤول عن إنتاج الطاقة داخل الخلايا من خلال تصنيعه للأنزيمات المطلوبة لهذه العملية، فنقص الحديد يؤدي لانخفاض الطاقة والشعور بالتعب والإرهاق. أما العرض الرابع وهو تسارع نبض القلب والهارت بالبيتيشن ولخبطة في عضلة القلب. فعضلة القلب مسؤول عنها الجهاز العصبي، والحديد مسؤول عن تصنيع النواقل العصبية. أضف إلى ذلك أنه نقص الأكسجين بيضغط زيادة على القلب، نقص التروية الأكسجينية للقلب، بالإضافة لسرعة النبض وزيادة قوته حتى يقدر القلب يوصل الأكسجين لكل خلايا الجسم. أما النقطة الخامسة فهو شحوب البشرة والجلد بشكل عام، وخصوصا في منطقة الوجه وتحت الأظافر. فالحديد الموجود في الهيموغلوبين في الدم هو اللي بيعطي لون الدم المميز الأحمر،
وهو اللي بيخلي خدود الصبايا تتورد. فبفقدانك للحديد أكيد رح تقل نضارة في بشرتك ويختفي اللون المميز في البشرة. الشغلة الثانية النقص الأكسجين ونقص الأنزيمات اللي بتولد الطاقة اللي بتعتمد على الحديد بيخلي الأطراف تكون أقل توريد للأكسجين إلها، وبصير برودة الأطراف الأيدي والأرجل. أما النقطة السابعة فهي الصداع والغثيان، واللي بتصير بسبب نقص توريد الأكسجين إلى خلايا الدماغ. بالإضافة أنه نقص الأكسجين هذا بيخلي في توسع وتمدد في الشرايين، الإشي اللي بيضغط على خلايا الدماغ وبسبب الصداع بشكل مستمر ودائم. معلومة على الهامش: يعتبر فقر الدم المرتبط بعوز الحديد من أكثر أمراض فقر الدم المنتشرة والمرتبطة بالتغذية. من خلاله بفقد الجسم قدرته على تصنيع ما يكفي من كريات الدم الحمراء، وبالتالي بيكون عدد كريات الدم الحمراء منخفض وحجمها صغير ونموها غير ناضج. بنتج عندنا فقر الدم بشكل عام من أسباب رئيسية، أولها بطء إنتاج كريات الدم الحمراء والناتج عن نقص الحديد أساساً وعدم قدرة الجسم على إنتاج الهيموغلوبين. اثنين، بسبب سرعة تكسير وتفكيك كريات الدم الحمراء بسبب بعض الأمراض المنتشرة، أو بسبب الأمراض الوراثية زي الأنيميا المنجلية، فقر الدم في منطقة حوض البحر الأبيض المتوسط. أما العرض الثامن لنقص الحديد وهو جفاف وتلف الشعر والجلد، واللي بينتج عنه تساقط الشعر، وكل هذا بسبب نقص توريد الأكسجين لهذه الخلايا. النقطة التاسعة والمرتبطة في نقص الحديد هي مشاكل في الجهاز الهضمي والفم، واللي بنتج عنها تقرحات في الجدران هذه اللي ما بتلاقي حديد لما بتعيد تجديد هذه الخلايا، بالإضافة لانتفاخ اللسان ونعومته وسهولة تشققه، بالإضافة لحرقة بتصير في اللسان مزعجة عادة. أما العرض العاشر فهي متلازمة تململ الساقين، واللي من خلالها بحس الشخص بعدم الارتياح في أطرافه السفلية وخصوصا الساقين، وبصير بطريقة لا إرادية يحرك الساقين هدول بتململ وباستمرار، واللي عادة بتزداد هذه الحالة بالمساء وقبل النوم. بالإضافة لما سبق، عادة يؤدي نقص الحديد إلى مشاكل في الأظافر، اللي بصير فيها أظافر ضعيفة وهشة وسهلة التشقق، ومع تطور المشكلة بتصير الأظافر مقوسة للأعلى مثل المعلقة. النقطة الثانية عشرة هي مشاكل عند السيدات، منها بتصير عندها وحام وبتشتهي الأشياء غريبة نتيجة نقص الحديد، مثل أنه بتشتهي السيدات اللي عندها نقص حديد مفرط تناول الثلج نفسه، تناول الأتربة والطين، بالإضافة للطباشير والورق. أما النقطة الأخيرة فيما يتعلق في مشاكل نقص الحديد فهي المشاكل المرتبطة بالتفكير ووظائف الدماغ. فالأشخاص اللي بصير عندهم نقص حديد بصير عندهم إحباط، بالإضافة لانزعاج مستمر، عدم القدرة على التفكير الإبداعي، لأنه أصلا الآي كيو ذكائهم بنخفض، ما بيقدر يتعلم بسبب صعوبات التعلم بتواجهه، فهو بتقل عنده قدرة التركيز على الأشياء اللي بتعلمها. معلومة على الهامش: بيختلف احتياجات الأشخاص بشكل عام على الحديد بسبب اختلاف الظروف والجنس والعمر. فبيحتاج الرجال إلى استهلاك الحديد بشكل يومي أكيد بمقدار 8 ملغ باليوم بالحد الأدنى، بينما السيدات في سن الخصوبة من أعمار 19 إلى 51 سنة بيحتاجوا يستهلكوا الحديد 18 ملغ يومياً. بس يوصلوا لعمر الأمل ل 51 عمر سنة فما فوق بيحتاج السيدات إنهم يستهلكوا فقط 8 ملغ من الحديد زيهم زي الرجال، أكيد بسبب انقطاع الدورة الشهرية. الأمهات مدللات، فالحوامل بيحتاجوا 27 ملغ من الحديد يوميا حتى يعوضوا الاحتياج المتزايد للحديد لزيادة حجم الرحم وتربية الجنين في بطنها. يمكن استهلاك 8 ملغ من الحديد من خلال استهلاك 120 جرام من الكبدة، أو استهلاك 370 جرام من لحم البقر، أو استهلاك كوب ونص من السبانخ، بشرط أنك تمتصها كاملة. أما فيما يتعلق في أهم المصادر الغذائية للحديد، فتعتبر المأكولات البحرية القشرية من أغنى المصادر الطبيعية للحديد على وجه الأرض، فتقريبا بيحتوي المحار 100 جرام منه على 28 ملغ من الحديد. يلي أكيد الجمبري والاستاكوزا، كلها غنية من أغنى المنتجات في الحديد. ثم بعد ذلك بيجينا أكيد
الكبدة اللي بتحتوي تقريبا 100 جرام منها على 7 جرامات من الحديد. السبانخ بيحتوي الكوب الواحد على 6.5 ملي جرام من الحديد، بينما البقوليات زي الفاصوليا البيضاء بتحتوي على 4.5 ملي جرام من الحديد للكوب الواحد. إذا بدنا نروح على الترتيب الخامس في القائمة فهي اللحوم الحمراء، فبيحتوي 100 جرام منها على 2.7 ل 3 ملي جرام من الحديد. أما المصدر السادس فمش بيحتوي على كميات سعرات فقط عالية، وإنما برضو على كميات كبيرة من الحديد، فبيحتوي ال 100 جرام من بذور القرع على 550 سعرة و9 ملي جرام من الحديد. بعد ذلك في عندنا الكاكاو والشوكولاتة اللي بتحتوي الأونصة الواحدة منها 28 جرام منها على 3.5 ملي جرام من الحديد. يليه الدواجن، فالتركي بيحتوي الفخدة تبعته أو اللحوم الداكنة منها على 1.5 ملي جرام من الحديد، بينما الصدر تبعه بيحتوي فقط على 0.7 ملي جرام من الحديد. الأسماك بتحتوي 100 جرام منها على 1.3 ملي جرام، بينما تحتوي كوب البروكلي الواحد على 1 ملي جرام من الحديد. وبنهاية حلقتنا لليوم، إذا شفت المعلومات بالفيديو مفيدة أكيد لا تبخل على غيرك بالشير، فنشر المعلومة أكيد خير وزكاة العلم نشره. وما تبخل على حالك بأنك تنضم للقناة وتكبس على إشارة الجرس حتى تجيك أول بأول الإشعارات كل ما يخطر على بالي فكرة مفيدة لك. وما تبخل علي بأنك تعمل لي لايك، فإحنا بتشجيعك بنستمر. وبدعوكم تنضموا لعالمنا الرائع على الفيسبوك عالم سمارس كيتو أند فاستنج بلانت، وأكيد بتقدروا تتابعوني على الإنستغرام واللي في سناب شات. بشوفكم إن شاء الله في الحلقات الجاي، ومع السلامة، بأمان الله. باي.